السلام عليكم. معكم استاذ منير شبوه استاذ اللغه الفرنسيه. واليوم راح نديروا درس مهم بزاف اللي هو لو شون ليكسيكال، ونرشحوا ان شاء الله في البكالوريا لهذا العام لانه يطيح في جميع قريب في كاع لي باك يطيح هذا السؤال. الدرس هذا يهم جميع الشعب، كل الشعب، سيونس، لونغ، اي ادب وفلسفه. داكور. واش معناتها لو شون ليكسيكال؟ شون ليكسيكال معناتها الحقل المعجمي ولا الحقل اللغوي. ليكسيكال جاي من ليكسيك، معناتها ليكسيك معناتها مجموعه من الكلمات. واش معناتها ثاني لو شون ليكسيكال؟ الشون ليكسيكال هذا وشنو؟ هاد الشون ليكسيكال يغونفوا يشير ولا يعود اكوا؟ يغونفوا على ميم ايدي، يعود ولا يشير الى فكره، يعود الى موضوع interne ولا ce sont des mots qui renvoient كلمات تعود ولا تشير الى المجال لو ميم دومين. معناتها كاع الكلمات اللي تابعين لو ميم تام ولا لا ميم ايدي ولا لو ميم دومين، نفس الموضوع نفس الفكره ولا نفس المجال، كاع الكلمات هذوك اللي يجيو تحت نفس الموضوع تحت نفس الفكره تحت نفس المجال هما هو لو شون ليكسيكال. داكور. هما الكلمات اللي تابعين هذا لو شون ليكسيكال. الوغ لو شون ليكسيكال هذا الحقل اللغوي هذا يقدر يكون دي سينونيم. معناتها كي يعطيك كلمه يقول لك في الباك يقول لك حوس لي على شون ليكسيكال، تقدر تحوس على سينونيم. تقدر تحوس سينونيم معناتها كلمه مترادفه. تقدر تحوس على لي مود دو لا ميم فامي. لي مود دو لا ميم فامي هما الكلمات اللي عندهم نفس النواه لو ميم راديكال. دوك نشوفوا مثال. تقدر تلقى اون اكسبرسيون عباره جمله صغيره، تقدر تلقى تحوس على ان فيرب، تقدر تلقى ان نون فيرب فعل اسم ادجكتيف صفه ادفيرب ظرف. دونك تقدر تلقى ميم في الشون ليكسيكال كي تحوس على كلمه في الشون ليكسيكال تاع كلمه تحوس ميم على كلمه راهي في البلوريال. كلمه باغ اكزومبل فيولونس تلقى اس في الاخر داخله تابعه للشون ليكسيكال تاع لا فيولونس. نعطيكم مثال. لا ميديسين هو الطب. الشون ليكسيكال تاع الكلمه هذه تاع لا ميديسين عندكم ميدسان، زافي ميدسان طبيب، ان باسيون مريض، و تريتمون علاج. دونك راكم تشوفوا هنايا ميدسان سي ان مو دو لا ميم فامي. ميدسان عندهم لو ميم راديكال هايك médecin. زدنا قلنا هنايا. داكور. عندكم باسيون، ان باسيون، عندكم تريتمون. دونك هاد الكلمات داكور يقدروا يكونوا دي زادجيكتيف، يقدروا تزيدوا معاهم ان فيرب. ليسونسيال يكون داخل في نفس الفكره ولا نفس لو دومين. هنا راه نحكيو على لا ميديسين، هنا سي لو ميم دومين داخل في نفس المجال. تقدر تكون لا ميم ايدي ولا لو ميم تيم، نفس الفكره. رانا نحكيو على لا فيولونس. لا فيولونس هي العنف. فيولون مو دو لا ميم فامي. فرابي او فيرب. اغريسيون اون اغريسيون سي ان نون. دونك هاد الكلمات يعودوا على لا فيولونس. معناتها كي نسمعوا هاد الكلمات كي نشوفوهم ولا كي نسمعوهم ولا كي نقراوهم نخمو فاش نخمو في لا فيولونس. نزيدكم مثال واحد اخر ثاني ونفريوها. كي نقولوا باغ اكزومبل البطاطا، زروديه، لا كورجيت، فاش نخمو في الخضر. دونك الخضر. دونك هاد الكلمات البطاطا زروديه ايتترا هما شون ليكسيكال تاع الخضر. فوالا هذا هو لو شون ليكسيكال. دوكا نشوفوا غابيدمون كيفاش يطيح السؤال في البكالوريا. كاين 4 انواع تاع اسئله يطيحوا في البكالوريا نفس السؤال، 4 طرق مختلفه. دوك نشوفوهم غابيدمون. اول سؤال يطيح في البكالوريا، وهذا السؤال كلكم يطيح بزاف، قريب كل عام يطيح. هذا السؤال. اول سؤال يقول لك cherchez dans le texte
dans le texte, chercher dans le texte, et les 4 mots, 3 mots, 2 mots, etc. 4 mots par exemple, qui renvoient à l'idée de نعطيك الكلمة لهنا، نعطيك الكلمة لهنا. انت واش دير في هاد لو كا؟ عندك 4 quoi pardon. Je vais prendre 4 mots et ou la ou expression. Expression, 4 mots ou expression. نعاود de préférence نعاود نكتب. Voilà dans le texte 4 mots ou expression ou expression qui renvoie à l'idée de oui comme le كلمة وانتم تجبدوا شغل lexical تاعها قال لك 4 soit كلمات soit expression soit 4 عبارات. سؤال ثاني قال لك chercher نعاودها هذه ما راهيش راني ناسي فيها كلمة تسمحوا لي. chercher dans le texte. Chercher dans le texte, c'est comme pardon. Chercher dans le texte 4 mots ou expressions qui renvoient à l'idée de يعطيكم الكلمة لهنايا نتوما واش ديروا tout simplement تكتبوا هذه الكلمة ولا ديريكتومون تكتبوا لي ريبونس. هذا السؤال الاولاني اللي يقدر يطيح في البكالوريا. شوفوا سؤال ثاني يقدر يطيح في البكالوريا ثاني. Alors يقول لك chercher dans le texte. كيف chercher dans le texte. نا واش راح يدير لك؟ شوف مليح معايا، تبع مليح معايا. غلطة صغيرة، عفسة صغيرة تقدر تغلطك. chercher ولا شنو ندير هنايا chercher dans le texte un mot. شوفوا مليح معايا واش راح ندير لهنايا. Et une expression qui reprennent le mot qui reprennent le mot. Cherchez dans le texte un mot et une expression. Là où je travaille avec et waouh. Attention, elle est belle, elle est autre. Donc, ديروا لهنايا تكتب له هكذا un mot وتعطي له الكلمة هذيك une expression تعطي له العبارة هكذا جاوب. Donc, le mot هكذا l'expression مثلو العبارة. هذا سؤال ثاني يقدر يطيح في البكالوريا. زيدوا نشوفوا سؤال آخر يقدر يطيح في البكالوريا. هادو سي دي كيسيون الأسئلة تاع باك، مانيش نخلط من راسي. وهادو هما لي كيسيون اللي راهم يتعاودوا، اللي يقعدوا يتعاودوا في البكالوريا. Alors, relever du texte. يقدر يقول لك du texte ولا du paragraphe numéro 3, du paragraphe numéro 4, ça dépend, d'accord. Relever du 4e paragraphe ou là je ne sais quoi, relever du texte 4 mots ou expressions qui se rapportent
se rapporte au champ lexical de تكتب له les 4 mots, تكتب له soit 4 mots ولا تكتب له les expressions ولا تكتب له زوج كلمات وزوج expressions ولا تكتب له 3 كلمات و expression وحده ولا تكتبهم له في 4 des expressions ولا تكتب له 3 expressions وكلمه وحده ما يهمش. هنا قال لك او فوالا او تحب هذا ولا تحب هذا ولا تحبهم في زوج كيما تحب كيما انت تبان لك. اذا جاتك سهله في لي مو اكتب له لي مو، اذا جاتك سهله في لي زيكسبرسيون اكتب له لي زيكسبرسيون. عندكم سؤال واحد اخر relevé du texte 4 mots. شحال درنا؟ 1 2 3 4 l'idée voilà, c'est la relever 3-4 mots qui renvoient à l'idée de service militaire. Normalement, c'est bon, les questions donc, les questions d'action lexicale, c'est donc, s'il vous plaît, درس سهل بزاف ركزوا فيه وان شاء الله مربوحه. السلام عليكم، صحه فطوركم والى اللقاء.